سلام سلام، مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. وهاد la vidéo طلع لكم باتم الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكامل البنات اللي زاروا قناتي لاول مرة، شرفتوني ونورتوني، ومرحبا بمتتبعاتي الوفيات الجميلات اللي دايما مشجعيني ومدعميني، surtout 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 في les commentaires. Alors حبوبتي، الا كنتي اول مرة تشوفي هاد la vidéo، ما تنسيش ديري لي like la vidéo و abonner la chaîne، هكا باش يلحقك كامل الجديد تاعي، و bien sûr تفعلي الجرس باش اي فيديو نحطو يلحقك الاشعار تاعو. اما البنات يعني الوفيات ديالي اللي راهم متابعيني déjà، ما تنساوش تروحوا للانستغرام تاعي سيساتيري lifestyle 16 اللي راه يظهر لكم هنايا، وديروا لي abonner. تما راني نشارك معكم يومياتي، روتيناتي، يعني كل شيء كل شيء. Alors حبوباتي، اليوم ان شاء الله la vidéo شوية différente على les vidéos الاخرين. Donc حبيت نستجيب لواحد الفئة من البنات اللي دايما كانوا يبعثوا لي sur انستغرام ويقولوا لي: يا سيسا، ورينا la marque المخيره كامل تاع les lisseurs، vu que انا كنت نبارطاجي معاهم، يعني des fois كي نليسي شعري ولا هكا، كي نكون خارجه ولا يعني عرس ولا حفلة ولا، نوري لهم كيفاش خدمت شعري. كانوا des fois يسقسيوني وين خدمتي، وين كذا وين كذا. انا vu que شعري طويل ما نروحش للحفافه، ندير كلشي هنا في الدار. و la marque تاع lisseur اللي نستعملها هي ماك، كيما راكم تشوفوا هذا هو lisseur اللي نستعملو. Donc اليوم حبيت نهضر لكم على lisseur ماك، voilà ال rouge. حبيت نهضر لكم تان كيفاش تعرفوا l'original، كيفاش تعرفوا المقلد، و bien sûr نعطيكم نصائح للاستعمال، le prix تاعو، من وين شريتو، يعني كامل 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 المعلومات عليه. Donc لا راكي حابة تعرفي هاد المعلومات كامل على هاد lisseur، تبعي la vidéo حتى للاخير، هكا باش نقول لكم كامل واش فيه يصلح وما يصلحش. Alors البنات، كيما راكم تشوفوا، الحاجة الاولى اللي حنبدا لكم بيها اللي هي كيفاش تعرفوا هاد le lisseur est-ce qu'il est voilà original ولا يعني c'est pas original، يعني كيفاش تعرفوا الاصلي من المقلد. Donc البنات، كاين واحد الحوايج اللي عليها تعرفي est-ce que هاد lisseur اصلي ولا مقلد. Donc الحاجة الاولى يا البنات هي يكون coffret، يعني يكون عنده هاد الصندوق، ماشي هذيك الكرتونه تاعو، ولا يقول لك راه نبدلوا له l'emballage، ولا يعني جميع واحد يقول لك هكا، عرفي بلي السلعة تاعو راهي مدرحه. Donc الحاجة الاولى اللي باش تعرفي بلي هاد lisseur راهو original، لازم يكون coffret هكا، صندوق هكا شباب كيما راكي تشوفي، تكون مكتوبة la marque ماك لهنايا، ماك ستايلر راهي مكتوبة. شوفوا كيفاش جاي من تحت. Donc هذا pour lisseur ماك الغوج، هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième يا البنات، شوفوا كي نفتحوه نصيبوا فيه هاد la pochette هادي، باش زعما كي تفواياجي ولا تحطيه لهنا، ما تديش معاك كامل ال coffre، حيجيك ثقيل وكامل. هذه الحاجة ال deuxième يا البنات. الحاجة ال troisième هي الخيط تاعو. شوفوا شحال تلقاوه طويل، شوفوا راكم تشوفوا. Donc vraiment طويل طويل، يعني يفوت 1 متر، 2 متر هكاك، فيه واحد 2 mètres et quelques. هذه الحاجة ال troisième اللي باش تعرفوا بها باللي original. الحاجة ال quatrième يا البنات هي la tête تاع الخيط تاعو. شوفوا كيفاش elle est mobile، تكون هكا تتحرك، يعني لا كانت fixée، لا كانت ثابته، عرفوا باللي le lisseur تاعكم ماشي original، puisque la marque يعني جميع حاجة تجي هكا تتحرك راهي مليحة، يعني عن تجربه. الحاجة troisième يا، عفوا، الحاجة الخامسة والاخيره، شوفوا كيفاش يكون la couleur تاعو احمر، mais هذاك الاحمر اللي يبغي. كاين واحد la couleur كشغل جاية احمر داكن ولا grenat كي شغل، donc هذاك ماشي l'original. هذا هو l'original، مكتوب هنايا professionnel hair straightening، donc هذا هو l'original. نعاود لكم البنات، قلت لكم خمسة حوايج باش تعرفي باللي هذا lisseur تاعك راهو الاصلي. Donc الحاجة الاولى ال coffre، الحاجة ال deuxième la pochette هادي، الحاجة ال troisième الخيط يكون طويل، الحاجة ال quatrième يكون في la tête تاعو متحرك، والحاجة ال cinquième هي اللون الاحمر اللامع يكون classe هكا وشباب وكامل. Donc هادوما خمس حوايج لا ما كانوش متوفرين في ال lisseur ماك الاحمر اللي شريتيه غير évitez. دوك البنات كي نفتحوا le coffre تاعنا واش حنصيبو فيه؟ Donc نصيبو فيه le lisseur ديالي هاوليك، نصيبو فيه هاد ال pochette، هادو الخيوط كانوا رابطين لي هذاك الخيط الطويل، هذه تصيبوها مغلفه هذا، donc انا كنت نحيته، و bien sûr تصيبو le carnet وتصيبو ورقة الضمان تاعو. Voilà، هذه ورقة الضمان. Donc هما ما فيهمش garantie، la garantie تاعهم garantie de marche، يعني ضمان انه يمشي، هذا ما كان ضمان الاشتغال، هذا ما كان. وفي هذا le carnet تاعو مكتوب، bon، مكتوب en anglais، voilà، ومكتوب منا بالعربية ومكتوب en français، en trois langues فيه. Voilà، كيما راكم تشوفوا هذا le carnet وهذه بطاقة الضمان، le coffre، la pochette هذه et le lisseur كيما راكم تشوفوا حبوباتي. دوكا حنوري لكم كيفاش يشتغل هذا lisseur ماك. الحاجة الاولى قبل ما نبلاصيه في la prise، راكم تشوفوا هذه la pointe هنايا، هذه تهبطوها للتحت. شوفوا، تابويو هنا شوية وتهبطوها للتحت. كي تهبطوها للتحت حينفتح، راكم تشوفوا. نعاود، تشوفوا، نغلقها وندخلها لداخل، هاوليك نغلق. Donc كي نعاود نابويي ونفتحها للتحت حينفتح. هذه الحاجة الاولى نديرها. الحاجة ال deuxième، دائما ال pochette تاعي نستعملها باش ما يحرقليش وين راني نخدم. Voilà، هكا. دوكا انا حنبلاسي la prise. بنات شوفوا، غير بلاسيت la prise، شوفوا واش انديكالي. Donc انديكالي كلمة pro وراه يشعل بالازرق والابيض. Donc كي نتوشيو هنايا هذا digital، يعني تخدموا كيما البصمه، كيما التليفون تاع البصمه. Donc كي تابويو هنايا تصيبوا هذه زايد وهذه ناقص، وتصيبوا هنايا هذه تاع اللي تشعل وتطفي. نبقى لاضه هكا على اللي تشعل وتطفي، راح نشوفوا شعل. شوف، راهو مكتوب degré، وراكم تشوفوا pro دائما مكتوبه، وراكم تشوفوا في ال cadenas. Donc باش نفتح ال cadenas نحب نزيد ولا نقص، شوفوا، راكم تشوفوا هذا السهم، نجيب نهبط هكا من الفوق للتحت، انفتحت ال cadenas، نزيد في ال degré. ال maximum تاعو هو 450. ما كان له يقول لك 750، 1000 وما على باليش شحال، 250، non. Donc par exemple انا حبيت نقص له، ندير هكا تنفتح لي ونقص، هاي ليك تنقص، مثلا نخليها 250. Voilà، دوكا هنا وحدها ال cadenas هاي نغلقت، و le fait يولي بيض هكا معناتها راهو سخن. نعاود لكم، مثلا حنطلعها حتى ل 450. شوفوا راهي 450، هاي ليك ال cadenas راهي مفتوحة، راهي نغلقت ال cadenas وهو راهو زرق هنا، معناتها مازال ماهوش prêt باش تستعملوه، معناتها راهو يسخن. Le fait يولي هكذا ابيض معناتها خلاص تقدروا تستعملوه. المهم مور ما تنحيوه من la prise يا البنات لازم تخليوه يبرد تماما تماما. مور ما يبرد تنقيوه، bon مازال سخون، تنقيوها هنا في الحواشي هادوما في الاطراف، وتنقيوها على برا وعلى الداخل، d'accord. المهم مور ما تنقيوه تغلقوه، يكون برد تماما، لازم تغلقوه هكا وتدخلوه هادي منا، راح يغلق معاكم، وتخبيوه هكا مغلوق. Sinon راهو سخون نخليه مفتوح حتى وين يبرد تماما. Donc بالنسبة le prix تاع هاد le ماك، شريته من عند une page Facebook اسمها CSR Business. هذه c'est une page Facebook تبيع هاد les appareils d'épilation des cheveux de la peau en ligne، يعني sur Facebook. شريته من عندها 550 الف. هذاك الوقت راني شافيه في 2020 ولا اواخر 2021، 2019. المهم في هذاك الوقت عنده هكاك واحد العامين ولا 3 سنين. بالنسبة لل prix البنات، في الحوانت ولا يعني باختلاف الاماكن تصيبوه يتراوح من 520 الف حتى ل 630 الف. يعني لا صبتوه فوق 630 الف غير évitez d'acheter، puisque راح يكون بزاف غالي، trop trop cher، وماشي هذاك هو le prix تاعو. هذه الحاجة اللي حبيت نوصلها لكم. وبالنسبة لرايي الشخصي فيه انا، يعني كاين plein des lisseurs، كاين بزاف les marques. انا جربت هذا vu que نعطيكم يعني نقاط هكا، شعري طويل، شعري خشين، bon ماشي حرش mais خشين. وثان واش حبيت نقول لكم، جربته وشعري مشمخ وشعري ناشف، elle est excellent، excellent، هايل. نعطيلو 10 على 10 في la note. علاش؟ parce que يكسل الشعرة مليح، يخليها مكسله pendant une durée زعما اللي حبيتوها. انا des fois سمانه باش نغسل شعري، لو كان ما نغسلوش يبقى هكاك. وثان ما يحرقش الشعره، هذه حاجة très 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 importante لانه ما يحرقش الشعره. donc بالنسبة للتجربه انا قلت لكم جربته في شعري وجربته ثان plusieurs fois في شعر ماريا. ماريا اختي حبيبتي، نقول لك توحشتك بالبزاف. خلوا لها في les commentaires هضره شابه، دعيوا لها، راهي تقرا، ان شاء الله تبقى دائما من الاوائل ومن الممتازات هي وخياتها. جربته في شعرها، donc حنخلي لكم هكا فيديو صغيور تشوفوا كيفاش. alors تقسموا شعر قطع صغيورين وتهبطوا deux fois maximum حتى تكسل الشعره، ومن بعد ديروا سيروم ولا كش عفسه، تحبوا تعاودوا، تحبوا ما تعاودوش. هذا هو يا البنات lisseur MAC. دوكا هنايا كيما قلت لكم حبيت نجربو قدامكم في شعر اختي ماريا. كيما راكم تشوفوا هي مور ما دوشت ومشط لها شعرها وكامل، جبتو هو بلاصيتو، شعلتو كيما قلت لكم وطلعت له في ال degré تاعو، كان زرق خليته حتى ولا ابيض، ومن بعد باش وليت نليسيلها في شعرها. donc هنايا كيما راكم تشوفوا راني نقسم لها في شعرها قطع صغيورين هكا باش ثمثم نكملو، و en même temps هي ما نوجعها وثان ما نغبنهاش، يعني ليه ليه نكملو ماشي نباتو ولا. المهم كيما راكم تشوفوا نعاون روحي دائما بمشطه ولا بسلاك هذاك اللي بسنانو باش هكا يعني دائما نسلكو الشعرة قبل ما نجبدوها. voilà كيما راكم تشوفوا شعرها كان يعني ماهوش خشين وماهوش خفيف بزاف، متوسط. وشنو برك هي شعرها curly، سما كي تدوش يدور على روحو. voilà كيما راكم تشوفوا جبدته لها وجات بزاف beau gosse اختي، الله يبارك عليها، خمسة وخموس، بسم الله وما شاء الله. هنايا كنا قريب نكملو، كنت درت لها قطرة هكا sérum puisque هي شعرها يتزيت ليه ليه، وكنت نعاود لها فيه هكا باش يحكم لها ال lisseur. وكما كان الحال حكم لها يعني مده طويله، même يعني لو كان ما دوشتش ما كاش حيخسر لها. voilà هكا ولا شعرها خفيف ولا شعرها شباب ومليسي بالطبع. donc حبوباتي ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه، ان شاء الله نكون افدتكم وعطيت لكم معلومات كافيه على هاد ال lisseur. خليوا لي ارائكم في la barre des commentaires واقتراحاتكم. اتهلاو في روحتكم، دمتم في امان الله وحفظه.